السلام عليكم الاخوان، معكم ياسير في فيديو جديد مع طوموبيله جديدة ان شاء الله باذن الله. اليوم معنا صراحة الله بغيت نقول لكم معنا فولكسفاغن تيغوان، ولكن نقدر نقول لكم بان اليوم معنا احسن طوموبيله في la gamme ديالتها بالنسبة ليا، وانا غادي نقول لكم علاش ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش ديروا j'aime و partage الفيديوهات و la chaîne ديالنا الى عجبكم ال contenu اللي كنديروا ان شاء الله باذن الله. نبداو على بركة الله. المهم ال design ديالها ما غندويش عليه بزاف، تيغوان هو من لا يعرفه، واش متفقين ولا لا؟ الطوموبيله الصراحة اللي عزيزه عليا بزاف، فهمتيني ولا لا؟ عز عليا لا au niveau ديال ال design، يعني كيسوقوها ناس كبار ناس صغار. يعني حاجة اخرى اللي كتعجبني فيها هي ان عندك بزاف ديال les options اللي ممكن ديرهم في الطوموبيل. يعني هاد les pare-chocs كما كتشوفوا هادي راه ماشي الخاويه وماشي العامره، واش متفقين ولا لا؟ لان العموريه ديال تيغوان الحديد ديال الالمان فيه بزاف ديال les options، يعني ممكن تبدل لها هاد les pare-chocs ترد واحد style R-Line، ممكن ترد style R الا بغيتي، ممكن ترد اي style بغيتي. يعني عندك واحد le choix كبير، يعني فين تختار ما بين les pare-chocs، les jantes، كلشي. و déjà الناس اللي كيبغيو، الناس اللي بعقلهم بحال ال propriétaire ديال هاد الطوموبيل، راجل بعقلو، متفقين ولا لا؟ alors كيخليها كما هي، متفقين ولا لا؟ هاد الطوموبيله اللي معنا اليوم موديل 2022، ديوانه 2025. تبارك الله، ما فهمت فيها والو في العموريه ديالتها. هذه ماشي ال version 4 4، هذه غير 2 4، ولكن فيها Distronic. voilà، انا نوريكم هاد les options كاملين من الداخل. les radars 360، متفقين؟ القدام اللور، متفقين؟ فيها يعني ال parabole ديالها راه full LED، متفقين ولا لا؟ عندنا لهنايا ال capteur اللي تما كاينه فيه، كيعاون بزاف ديال الحوايج لان فيها l'essuie-glace automatique، فيها الضوء اوتوماتيك، راه فيها deux capteurs تما كاينه، متفقين؟ même حتى les panneaux signalisation راه حتى هما كتقراهم هاد الطوموبيله وكديتيكتيهم. بالنسبة لهاد les jantes ما عرفتش واش دياولها ولا ماشي دياولها. اللي برزطني هو هاد اللوغوات بربعه بهم ما كاينينش، ما عرفتش واش مبدلين او لا ديالها. المهم اللي عنده شي معلومة تيفيدنا. يعني كندوي على هاد ال version مع هاد les jantes كيجيو مع التيغوان، كاينين في التيغوان، ولكن واش هاد ال finition؟ وحتى اللي عرف السمية ديال هاد ال finition يخليها لينا في les commentaires، لان كما غادي تشوفوا فيها بزاف ديال الحوايج اللي زوينين و malgré ça ماشي العامره. voilà، راه les radars واصلين حتى اللور، 360 les radars. كاميرا ديال اللور راه déjà راها كاينه، voilà ها هي كما كتشوفوها. عندنا l'espace ديال ال coffre اللي عندنا لهنا راه 600 وكذا و50 لتر تقريبا اللي كاين فيها. العباد ديالها هادي راه كما قلت لكم راها ديوانه، غير السيد مولاها مع السكن هنايا برا على المدينه. alors راه coffre مرون، هادشي اللي كاين. ندوزو نشوفو l'intérieur ديال الطوموبيله ان شاء الله. نبداو بال contre-porte ديال الطوموبيل، très simple زوين. عندنا لهنا واحد l'effet ديال الكربون، متفقين؟ فيها les lumières d'ambiance، voilà راه هي السينتا ديالتهم كتبان. عندنا الجاج électrique اللور والقدام. المرايات راه هما تندوز contact، راه هما rabattables، متفقين ولا؟ ال réglage ديالهم هو هذا. هاد اللعيبة هادي في الفولكسفاغن اللي زوينه، كتخلي داكشي ما يتقرقبش. مثلا درتي شي حاجة ما تبقاش تسمع التقرقيب ديالها وكذا. حتى الثوب اللي زوين، واحد la matière زوينة لهنا. كما لهنايا راه واحد الثوب اللي moussé، متفقين ولا لا؟ صراحة واحد l'effet زوين، بنادم كيحط عليها يديه. حتى لهنا البلاستيك اللي لهنايا يعني راه bombé، ماشي بلاستيك، نقدروا نقولوا بان هذا راه شي cuir او لا شي حاجة بحال هكا. هنايا لتحت اللي كاين بلاستيك، متفقين؟ هادشي اللي كاين. voilà، هو هذا الباب. عندنا l'intérieur ديال الطوموبيل الصراحة هنايا راه مع دابا هاد تيغوان راه عطا الله ما يتقال فيها. المهم انا ما بغيتش نحاول نطول عليكم بزاف. المهم l'intérieur اللي فيها توب، والصراحة خسارة بان العموريه وكتجي تشوف فاش تكون W Maroc مازال في الديوانه، لان ال R-Line وداك الشيء يعني كاينين بزاف ديال الحوايج، متفقين؟ mais بالنسبة لل budget ديالها، انا الا قدرت نقول واحد l'inconvénient ديال هاد الطوموبيل راه غادي نقول هو les sièges علاش ما كيجيوش cuir، خصوصا في هاد les finitions، وهي راه دايرة الثمن باش ما نكذبوش على الله. voilà، لهنايا عندنا la clim اللور. contre-porte ديال الباب اللوراني الصراحة حتى هو زوين، ما مختلفش على القدام، يعني ما مهبطينش la qualité. هنايا عندنا التوب، هنايا عندنا هنا بلاستيك قاصح ماشي بحال القدام، هذا هو ال différence الوحيد اللي كاين. هنا خلاص بلاستيك. هاد اللعيبة فيها حتى هي التوب ديالها. باش ما دير هذا. تبارك الله الطوموبيله راها spacieuse، متيسعه، عائلية بامتياز. ندخلوا لداخل ان شاء الله باذن الله، وهنا فينا تبدا الهضره. يا بسم الله. بالنسبة لهاد الطوموبيل راه فيها ال cockpit digital، عندنا l'écran الكبيرة ديال تيغوان، عندنا la clim automatique tactile، levier vitesse، وهذا راه ال boîte automatique. هنا عندنا ال parking، كتستاسيوني الراسه parking. هنا باش، سمحوا لي، المهم هذه باش كتحيد الصوت ديال les aides ديال stationnement. هنايا هذا start stop. هنا عندنا frein à main وال auto hold اللي كتخلي الطوموبيله كتحبس في العقبات وداك الشيء ان شاء الله. L'inconvénient الثاني في هاد ال finition اللي حنا فيها اليوم هي ال démarrage بال clé. صراحة الله ما بلانش، متفقين ولا لا؟ ايوا هذا مكان. بسم الله. عندنا في الطوموبيله، حتى نورا لكم من هنا، عندنا les angles morts، متفقين؟ في هاد ال finition هما les angles morts ديالها الطوموبيله. لهنا هما ال lecteur ديال panneau de signalisation، هذاك الشيء راه فيها l'AdBlue. الطوموبيله راه فيها l'AdBlue. عندنا signalisation routière شي ولا راه voilà، راه نتوما كتشوفوا température ديال الزيت، فيها ال consommation. المهم فيها les informations عندك كاملين اللي غادي تحتاجهم، راه عندك لهنايا. وعندنا ال Distronic، ها هو ال bouton ديالو. هاد l'espace هذا كامل عنده علاقة بال limiteur و régulateur de vitesse. وعندنا لهنا الصوت، هادشي اللي عنده بال menu وال vues و داك التخربيق ديالها كامل، راه هنا كيتبدلوا ليها ال vues ديالها وكلشي، متفقين؟ هادشي اللي كاين. نخليو في هذا اللي normal، زوين صراحة الله. هذا température راه عندنا لهنا المازوت. انا راه اليوم كندير لكم الفيديو والمازوت راه تزاد ب2 دراهم. المهم ما علينا. هنا عندنا واحد l'espace de rangement، voilà، هو espace كبير زوين صراحة الله. هنا عندنا ال boîte à gants، boîte à gants راه كبيرة تبارك الله. يعني les espaces de rangement راه ما ندويوش عليهم. عندنا لهنا espace de rangement، عندنا باش charger التليفون ديالك les type C، راه عندنا جوج تما كاينه. عندنا l'allume-cigare هنا، عندنا ال cup holder ديال هنا فين تحط ما حنا ما كنخدم، قليل اللي كيحط فيها الكيسان ولا شي حاجة بحال هكا، اغلبية راه نتوما شفتوا الطوموبيل. هنا عندنا، يا بسم الله، بلاتي، هنا عندنا واحد ال boîte à gants اللي ماشي ال boîte à gants، سمحوا لي، عندنا واحد ال accoudoir اللي صراحة الله راه كبير، كيداروا فيه بزاف ديال الحوايج، تيسع. ايوا هادشي اللي كان. وهاد اللعبة اللي في الفولكس فاغن اللي صراحة الله زوينه، كاينه في بزاف الطوموبيلات ولكن ماشي كلشي، متفقين؟ ال réglage ديالو كتريغلو كيما بغيتيه، صراحة الله زوينة هاد l'option. نديرو بسم الله في الطريق وندويو. frein à main راه كيتحيد اوتوماتيك، كما قلت لكم الضواو ديالها راه هما اوتوماتيك. دابا بالنسبة لهاد الطوموبيل غنعطيكم الاثمنه ديال مثلا هاد الطوموبيله هادي تقامت على السيد باش ديوانها وداك الشيء، تقامت عليه بشي كدا 30 مليون. mais هاد الطوموبيل راه اللي هنا في المغرب راه كتقدر تلقاها من كدا 20 مليون، متفقين ولا لا؟ bien sûr، لان هاد الفولكس فاغن فيها بزاف ديال les finitions، يعني بنادم راه يقدر ياخذها من كدا 20 مليون، و bien sûr راه كتفوت كدا 30 مليون في ال R-Line واي فيها بزاف ديال les motorisations كدا. داكشي علاش انا ما قلتش les chevaux، لان هي راه كتبدا من 100 وكدا و20 chevaux، ولكن les populaires عندنا لهنا حنا في المغرب هي 150 chevaux وتا غادي طالع، متفقين ولا لا؟ الحاجة اللي بقات ما قلتهاش لكم هي بالنسبة لهاد الطوموبيله W Maroc، normalement في la full option اللي كيكون فيها ال toit وداك الشيء، تندوي على هاد الموديل، ما كندويش على الاخرى. espèces خلصها واحد السيد من la famille، خلصها ب 45 مليون، متفقين ولا لا؟ البيع ديالها الطوموبيل، bien sûr فاش بغى يبيعها هو شحال جابت ليه في السوق؟ جابت ليه كدا 30 مليون، 33 exact، وتقريبا ال même prix ديال هادي، متفقين؟ يعني هنايا كيولي عندك هنا كندوي على العموريه la full option، يعني اللي باغي الديوانه ومن داك ال style، يعني كيقول لك لا انا ما نركبش الا لا كانت الديوانه وكذا، راه داك الساعة راه ما عندنا ما نديرو، راه غادي يزيد الفلوس. واللي ما عندوش مشكل راه يقدر ياخذ W Maroc، راه كما قلت لكم كتبدا من كدا 20 مليون. bien sûr الموديل كيكون طايح شي شوية وراه rapport qualité prix، لان اصلا الطوموبيله اللي كندوي عليها والنقطة اللي كندوي عليها انايا هي ال rapport qualité prix، لان راه كاينين طوموبيلات، مثلا نقول لكم الهوندا حتى هي الله يعمر لها الدار كدا بزاف ديال الطوموبيلات، ولكن الهوندا وداك الشيء باش ما نكذبش عليكم راه ماشي ما عندهاش واحد ال présence بحال هاد تيغوان. واش متفقين ولا لا؟ تيغوان راه عنده واحد ال présence اللي اللهم بارك. فهمتيني؟ يعني معروفه، ال pièces ديالها موجود، يعني ما يجيش عندي شي واحد غادي يبدا يقول لي راه فيها المشاكل ولا فيها شي حاجه، راه c'est impossible. تيغوان راه بنادم راه ما مخلي ما ضرب بها بال kilométrage. هادي راه خداها السيد ضربه 100000، انا مع باقي عاقل عليها مزيان ملي ديواناها، دابا راه ضاربه 110000. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كما قلت لكم كاينين بزاف ديال الطوموبيلات ياك، ولكن راه احسن وحده في هاد la gamme بالنسبة لي انا راه هي التيغوان. وملي كندوي على التيغوان كندوي على rapport qualité prix، متفقين؟ بالضبط كندوي على rapport qualité prix وتندوي على l'occasion، متفقين؟ ما كندويش على في جديد، يعني لان كاين بزاف ديال الطوموبيلات ال motorisation 2 لتر، راه اللي راكب على 2 لتر هو اللي عارف شنو كيعني 2 لتر. راه ما بداش تقول لي شي طوموبيله اخرى شي فرنساويه بلا ما نسمي، واش متفقين ولا لا؟ شي moteur un 5 ولا un 6 4 4 ولا شي حاجه، فهمتيني ولا لا؟ انا راه الوالد عنده تيغوان، ولكن راه ماشي تيغوان، عنده الكوغا اللي داير لكم ليها الفيديو اللي بغى يشوفها. راه ما يمكنش تقارن ما لا يقارن، فهمتيني ولا لا؟ بالرجوله ما يمكنش تقارن، فهمتيني ولا لا؟ bien sûr راه كاين ما احسن من هاد التيغوان، واش متفقين؟ ولكن الثمن، متفقين؟ هنا اللي بغيتي التيغوان العموريه اللي بغيتي فيها انت وجهدك، متفقين ولا؟ هو هذا هو l'avantage، ممكن تركب عليها وانت درويش وعندك bien sûr كندوي، يعني كندوي على واحد الثمن قليل، ولكن ممكن تركب عليها حتى بزاف الفلوس، وممكن تاخذها بواحد الثمن اللي قليل وتعمرها لراسك، فهمتيني ولا لا؟ هادو هما les avantages. ما نطولش عليكم فيديو اكثر من هكا. كان معكم ياسير، نخليكم حتى الفيديو جديد مع طوموبيله جديدة ان شاء الله، وعواشر مباركة مع هذا الفيديو كيتفيلم في رمضان. دمتم في رعاية الله.